المتابعين، تبارك الله عليكم الحباب، كيف راكم؟ صحيحه؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما نقصكم خير العزاز، والله ينصركم والله يحفظكم. شكرا الناس اللي كتحبنا وكتبغينا، والله يهدي الجميع اللي ما كيبغينا الله يهديه. المهم اخياتي راه حنا راه دير واحد الكيكات هنا. نتوما خياتي خيرها طاب وتبارك الله، ما جابتليش موس ولكن غيكونوا طاب. انا دايرة جوج تبارك الله جايين فانين. هادي مازال خصها الزيت، هادي نخليها تزيد. هادي كتبان ليا طابت من الجناب باش بلا ما هاد الكيكه دايرهم اخوتي. كنت هاد العشية نهود جيت خواتاتي لتحت، جيت امي درت هاد الكيكات. ايوا خواتاتي لتحت، ايوا الساعة ما كتبش هاد النهار، ما نهودش هاد النهار. المهم درتهم غنصيفطهم لهم، ما كتبش انا درتهم حسابهم جايين نتوما جايينهم شي حد غنصيفطهم لهم، وانا حتى نهار اخر نهود. هاد الجيجه هادي راني رابطه يا خوتي، دايرها في عينيا، والله الا رابطه هذيك راه فينا راها قارقه وساد عليها تما باش ما تخرجش. ايوا بناتي جالسين كيبكيو عمال شاش خاصهم. ما شافونيش ممكن قالوا لي طلعين. ها انتم يا الحباب ديالي العزاز. وقف اشرف ديك القصديره، وقف ديك القصديره، كتسمعش؟ وقف ديك القصديره بكلام عندها تاكل ولاصق فيه. ها ماما واخ شوف ماما طلعت لي حاجة مشيت كنتي طيرتي شي حدا يحمر. ها ماما الحبيبة. والله ما كنت طاقة وقاصه كنهضر. دهني لها بنتي ديك السكوتات وديك الكيكات واش كيقولهم، يجي السي محمد يهودهم. ايوا المهم العزاز كنت كنهضر حتى ملي طالقه وانا ما طالقاش. كنت جاية هو غزة هاد الفول هذا عطاتو لي عزيزه جارتنا، شنو مشيت عندها راكم عارفين. شكرا الناس اللي سولت فيها وكتبغيها، الله يسول فيكم الخير الكبير، الله يسول فيكم الخير. وعزه راه جارتي دار حدا الدار من هادي شحال، ماشي عاد اليوم غنمشي عندها، راه ديما كنمشي غير ما كنصورش، راه ديما ماشي عاد اليوم غنمشي عند عزيزه، ولا اليوم عزيزه عاد تجي عندي، راه كتجي لعندي وكنتصرفوا بعضياتنا وكتجي لعندي ديما، وكتكون شي حاجة كتجي هي ومرت خوها وانا عاوتاني كنمشي هاكا الجيران. انا كنمشي عند الدوار للناس اللي بعاد عليا، لا حرك جارك الدار اللي حدا الدار، ديما كنتمشى انا وياها غير ما كنصورش وصافي. وهاد النوبة صورت والله الا ما كنتش غنصور لداخل، كي قالت لي مساكن هما اللي قالوا لي صوري، وانا كنت غنصور غير على برا وصافي. انا غاده وغنجي ونكملهم، وملي قالوا لي مساكن صوري صورت. ايوا خياتي هاد الفول غادي عرفتي شنو غندير له؟ قرعه نسلقو. هلا كيفاش عراقص؟ ايوا خليتها بردت، خليتها غير بردات. تبارك الله قالت لك طيب يسرا، تبارك الله كيبان لي غادي شي دويزه، كيبان لي غادي شي دويزه. انا ما نسلقوش، راه هي اللي كيجي زوين دويزه مع الحايمه كيجي واعر. مالها ما جاتش مزيانه؟ عرفتي شنو غديري لها؟ اعطيهم طريف مساكن. ها؟ عارفه خواتاتك. هذا تبارك الله دار السياله، شفتو بسال، ما بقاش حلو في الماكلة، غير بحال الطيب كيجي غزال، ولكن بحال كتاكلي خضر. هاد الفولات لقيتهم طريين حلوين شوية، عجبوني. الليل خوتي. عرفتو الدنيا دابا ولات زاهيه بالضوء، البولات شعلونا البولات الزنقة كاملين، لا عنده شي دار حداها بوله شعلها. هانتوما حدانا حنا، هانتوما والبوله ديالنا حنا. شوفوا كي جاية، شوفي جاية عندي ضاربه في الدار. ها شوف الدار كي ضاويه. عاد من ان شاء الله منين الدار ان شاء الله تسقد الامور، يولي عندي السطح ضاوي، طلعيه ما تشعلي ليه ضو ولا والو. ضاوي جاية عندي البوله ديال الزنقة، جاية فوق السطح نيشان، البحيرة ضاويه، مور الدار كلشي ضاويه. عرفتي ملي كيكونوا البولات كلشي دابا شاعل، كلشي البولات شعلوا ديال الزنقة، ركبوهم. والله الا ايوا راني كنطيب عشيوه ديالنا يا خوتي. قسم الله ولادي راه مريت لي الدنيا ومريت لي، راكم عارفه الدراري. عرفتوا شنو درت؟ هاد الفول راني شقيته كامل نديرو في الثلاجة، وهنايا اللوبيا اللي باقا كنا تغدينا بها باقا، درتها هاد الكاسرونه، خويت الطاوه. ايوا الحباب ديالي هنا راني درت شوية ديال الروز بالعطريه مطيشه داك ما تشهيت. اللي بغا ياكل هادي ياكل، اللي بغا ياكل ديك اللوبيا. المهم اللي قسم الله بنادم. كاينه المحمصه كاينه الشعرية، واش نديرها؟ بغيت ندير هادي. عرفتوا الروز بالعطريه كي كيجي، والله كيجي غزال. رسول الله تخلعت خلعتني غير المغطيه، خلعتني، كنت خلع بزاف، ما عرفتش علاش هاد الخلعة فيا. خليها كطيب، غندير فيها واحد كنوره، هي واخا ماشي صحي كيعجبني خوتي كنور، والله الا بالله كيعجبني، واخا ماشي صحي كيعجبني. نخليه حتى يطيب. درت غير شوية، راه غير كاين غير شوية درت، عايزاك نخليه شوية مطلوق. ايوا بنادم يشرب ديك الزليفه الواحد وندير. ايوا والله يجعل شي بركة. هذا هو الليل تبارك الله. وهادي كريسه ديالنا نتوما خياتي، هادي دابا قلنا كنجلسو هنا هاد البلايص مفاجين. ها ما دابا جاي الصيف، جاية غير هاد البلاصة ديال الكلاس.